كتعاني من الكحة المزمنة أو من السعال الحاد. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشارك معك وصفة بدون دواء، بلا ما تحتاجي أنك تمشي عند الطبيب أو بلا ما تحتاجي أنك تشري الدواء من الصيدليات. اليوم غادي نشارك معكم وصفة بنواة التمر. فقط غادي توضعيها على الصدر ديالك، أو لا على إلا عندك وليدات صغار كيكحوا بالليل ما كيبغيوش يشربوا لك الدواء، ما كيبغيوش يعني لا السيرويات لا القويلبات، ما كيبغيو يديروا لك حتى شي حاجه. وايضا واخا كتعياي ما تعطيهم في الدواء ما كيقرش فيهم لان عندهم سعال حاد او كحه مزمنه. فاليوم ان شاء الله بالنواه ديال التمر غادي نشارك معكم بها واحد الوصفه اللي غادي تدهنوا بها الصدر ديال الوليدات ديالكم او الصدر ديالك وتنعسي بالليل ان شاء الله، وكتعالج الكحه المزمنه. وايضا غادي تعالجك بحول الله في واحد المده اللي قصيره بزاف بزاف. هاد الوصفه هذه شاركتها معكم كيف ما انا كنديرها للوليدات ديالي وكنديرها حتى لنفسي. يعني الا كان يعني السعال عندك حاد او عندك كحه مزمنه فما عليك غير بهذه الوصفه هذه. اريد فقط منك انك تبارطاجي هذا الفيديو مع الجميع باش تعمل فائده للكل، بلا ما تحتاجي انك لا تشري دواء لا تمشي عند الطبيب. بهذه الوصفه غادي تعالجي الكحه المزمنه. الى عجبكم هذا الفيديو كنتمنى تخليو لايك الفيديو بلا ما تبخلي عليا باللايك ديالك، وايضا ندوزو على بركه الله الوصفه ديالنا. اول حاجه كناخذ مقلاه وكنوضع فيها هاد النواه ديال التمر كيف ما كتلاحظوا. اللي كل خديت التمر وخديت منه النواه ديالو، وكيف ما كتلاحظوا معايا هاد الوصفه هذه الا قدرتوا ان في الشهر ديال رمضان المبارك كنكونوا كنستهلكوا التمر بكثره. فكنصحكم انكم دائما عمركم ترميوا النواه ديال التمر لان عندها فوائد عديده جدا جدا. هنا كنقوم يعني بحرق او لا كتوضعي هاد المقلاة هادي على النار وكتقومي بحرق هاد النواة ديال التمر. ايضا تقدري انك توضعيها في الفرن الا ما بغيتيش توضعيها كفوق المقلاة كتوضعيها في الفرن. فبالنسبه انا الان كنوريكم فقط الطريقه، اما انا دائما كيف قلت لكم في الشهر ديال رمضان كنجمع النواه ديال التمر ما كنرميهاش وكنقوم بالتحمير ديالها بهذا الشكل هذا اولا عند الفران. في الفران حتى هو كتقومي بالتحمير ديالها. وكنديها المطحنه عند شي عشاب ولا عند شي عطار هو اللي كيطحنها ليا، وكنكون جمعت كميه كثيره وكيطحنها لي. نتوما انا كنوريكم الطريقه اللي بغيتو تستعملوها كيفاش يعني تستعملوها بهذه الكميه الكثيره اللي كان هذه الكميه اللي قليله الان كنوريها لكم. اما النصيحه اللي كنعطيكم دائما النواه ديال التمر ما عمركم ترميوها، ديما جمعوها وحمروها وديوها عند شي عطار اللي كيبيع العطريه كتكون عنده مطحنه سبيسيال كيطحنها لكم، ودائما خليوها عندكم في البيت ديالكم هكذا للضروره. صافي الان غادي نطفي عليها النار كيف ما كتلاحظوا، وغادي ناخذ هاد النواه ديال التمر اللي عندي الان من بعد ما حرقتها كيف ما كتلاحظوا معايا كتولي معنا بهذا الشكل هذا. ها نتومايا حاولوا انكم تحرقوها مزيان والتحريك يكون مستمر باش كتحمر لكم من كل الجوانب، والنار تكون مهيله باش ما تحرقوهاش. يعني راه تقدر تحرق لكم ضربه واحده وما تحمر ما والو من الداخل. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا عندي النواه ديال التمر. هاد النواه هذه اللي ما كيعرفوش بزاف د الناس انها كتعالج الكحه. الا كنتي عندك وليداتك عندك لنفسك ايضا تقدري انك تستعمليها. فبالنسبه لطريقه الاستعمال هاد النواه ديال التمر كطحنوها، الا عندك شي مطحنه كطحن مزيان كطحنيها. انا رانا كيف قلت لكم سبق لي وطحنتها من قبل، راني كنديها عند العطار هو اللي كيطحن لي النواه ديال التمر كيف ما كتلاحظوا معايا كتولي بهذا الشكل هذا. ها نتومايا العطار كتكون عنده مطحنه سبيسيال كيطحنها لك مزيان وكتكون مغربله ناضيه، ماشي عاد انك تطحنيها انت وتغرب ليها. يعني هذه كان باش تسهلوا عليكم ونصيحه كننصحكم بها. الان غاديه نبدا على بركه الله لتحضير الوصفه. كناخذ معلقه من البودر ديال نواه التمر بهذا الشكل هذا، كديري معلقه كيف ما كتلاحظي معايا. الان غادي نستعمل زيت الزيتون. بالنسبه لزيت الزيتون كنصحك بزيت الزيتون اللي تكون طبيعيه، يعني طحنها على يديك كتعرفي شي حد عنده الزيت ديالو كيطحنها، فمن الاحسن على انك تشري ديال المحلات التجاريه. فهذه نصيحه حتى هي كنعطيها لكم، يعني يستحسن انكم تستعملوا زيت تكون بيو او لا طبيعيه. انا عندي يعني غير باش نشارك معكم الوصفه ونبارطاجيها معكم، حتى نتوما كنتمنى انكم تبارطاجيوها مع العائله وصحابكم باش تعمل فائده للكل. كتوضعي هنا تقريبا واحد نصف كاس من زيت الزيتون.
الزيتون بهذا الشكل هذا، وكتخلطي هاد العناصر جيدا مع بعضها البعض كيف ما كتلاحظي معايا بهذا الشكل هذا. كتخلطيها حتى كينسجموا لك العناصر جيدا. صافي. الان اخواتي كيف ما كتلاحظوا من بعد ما خلطتهم مزيان الان غادي ناخذ واحد المطحنه وغاديه نوضع فيها يعني مطحنه اللي تكون حتى هي كطحن جيدا. يعني ضروري، انا ما عنديش كطحن مزيان، ولكن كنصحكم نتوما يعني لا عندك شي مطحنه كطحن مزيان من الاحسن طحني فيها. كتاخدي هنا مطحنه وكتوضعي فيها. هنا عندي فليو، كناخذ معلقه صغيره تكون ممتلئه جيدا من فليو. بالنسبه للفليو راه معروف انه كيعالج نزلات البرد وكيعالج البروده وكيعالج ايضا حتى الكحه، راه زوين بزاف. كديري فليو، معلقه ديال فليو، وغاديه نضيف ايضا ملعقه صغيره اخرى ممتلئه جيدا من الزعتر. الزعتر اذا كان عندكم حتى هو ضيفوه ملعقه من الزعتر، حتى هو مزيان كيمتص البروده وكيعالج لنا نزلات البرد. كنضيف معلقه من الزعتر كيف ما كتلاحظوا معايا. صافي. الان غاديه نضيف ملعقه اخرى من اكليل الجبل اللي هو الازير. بزاف الناس كيسولوني على شنو هو اكليل الجبل. سميتو الازير وبالفرنسيه سميتو الغوماران. هذا حتى هو زوين بزاف الكحه، يعني الذات ديالك الجسم ديالك راه مزيان وجيد جدا. صافي. الان غادي نقوم بالطحن ديال هاد الاعشاب هذه كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. كطحنوهم مزيان باش كتستافدوا منهم اكثر واكثر هاد الوصفات اولا هاد الاعشاب هذه. صافي. الان من بعد ما قمت بالطحن غادي ناخذ هاد الاعشاب هذه اللي عندي. كناخذ واحد المصفاه باش غاديه نصفي هاد الاعشاب، لان هاد الوصفه هذه كتكون للتدليك، يعني كتدلكيها على الجسم ديالك باش تفاداي ان شي حاجه تجرحك في الجسم ديالك في الصدر ديالك. يعني كديريها لصدرك تحت الذراعين ديالك. هادو هما المناطق اللي كتكون عندنا فيهم يعني اللي كيمتصوا، يعني كتكون الكحه عندنا راه كتكون في هاد المناطق هادو. يعني كتحاولي انك تسخني مزيان الضلوع ديالك كيف ما كنقول لهم الضلوع. كتاخذي هاد الاعشاب كتصفيها مزيان بهاد الطريقه هذه. كيف قلت لكم هاد الوصفه ماشي للاكل، هاد الوصفه للدهن. يعني كنتمنى الفكره تكون واضحه. من بعد ما كتخلطي ليا مزيان هاد الاعشاب هذه كيف ما كتلاحظي معايا، كتحاولي انك تخلطيها جيدا باش كينسجموا. الان غاديه نضيف ملعقه صغيره من بودره الثوم. بالنسبه للبودره ديال الثوم حتى هي زوينه، يعني الا قدرتوا انكم حتى هي تستعملوها. الا كانت عندكم ما كانتش متوفره ما كاين حتى شي مشكل، يعني ماشي ضروريه، لان النواه ديال التمر كافيه والفليو حتى هو اللي درناه حتى هو كافي. صافي. النواه ديال التمر راها هي الحمد لله هي اللي كتاخذوا بها الشفاء وكتشافوا، هي اللي هي يعني هي العنصر الاساسي اللي كيشافيكم في هذه الوصفه هذه. كتخلطي لي مزيان هاد العناصر هذه كيف ما كتلاحظي معايا. بالنسبه لهاد الزيت ما كتستعملوهش في الحين، كتخليه لمده ديال 8 ايام، اسبوع كتغطيه في واحد القرعه اللي تكون محكمه الاغلاق. كتخليه لمده اسبوع حتى كيطلقوا مزيان هاد المكونات. كل ما طال كل ما احسن، يعني كل ما دازت يعني تاخر في المده ديالو كل ما احسن، ولكن على الاقل تكون 8 ايام. هاد الخلطه هذه يعني محكومه الاغلاق، يعني مغلقه جيدا. كدهنيها كل ليله قبل ما تنعسي. مهم غير من تكوني باغا تنعسي كدهني الضلوع ديالك، يعني الصدر ديالك مزيان كتدلكي وكتلبسي عليك مزيان وكتغطاي وكتنعسي. ان شاء الله بهذه الوصفه هذه غادي تلقاو الشفاء مع هذه الوصفه. وايضا قبل ما تنعسي الا عندك زيت بلديه حره، يعني زيت بلديه زيت الزيتون، كتشربي معلقه ديال زيت الزيتون وكتنعسي ان شاء الله. كتعالج السعال الحاد وايضا كتعالج الكحه المزمنه ونزلات البرد. كنتمنى تشاركوا هذا الفيديو مع الجميع باش تجمعوا الفائده الكل. ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى لي الا نقول لكم اخواتي بسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.